عليكم البنات. اليوم جبت لكم واحد الكاب كيك ساهلين، ما فيهمش المقادير بزاف، غير نغيروا شويه من هذوك الكاب كيك العاديين. هادو كاب كيك بالحامض، بالمذاق ديال الحامض، كيجيو ممتازين في الذوق ديالهم، وكنتمنى من الله ينالوا اعجابكم. تبعوا معايا وشوفوا الطريقه والمقادير، ونتمنى من الله ينال اعجابكم. وبلا ما نطول عليكم نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير غندير 3 البيضات، كاس زيت، مقادير ماشي شي مقادير معينه، مقادير ديال الكيك عادي. عندنا 3 البيضات، كاس سنيده، كاس زيت، 3 الخمارات، دقيق حسب الخليط. غندير قشور ديال الحامضه، غندير عصير ديال نص حامضه، وغندير شويه الروح ديال الحامض. كيبقى اختياري، بغيتي ديريه ديريه، ما بغيتيش كتكتفي غير بالحامض. انا هذه بغيت نديرها في الكو ديال الحامض. غادا نخلط كلشي في دقه واحده. هنايا انا نسيت كاس الحليب، اما كاس الحليب اما دانون عادي، كيبقى لك نتي الاختيار. كاس ديال الحليب، ندير شويه ندير العصير ديال نص حامضه، صافي. انا غادا نطحن كلشي، ونطحن هاد المقادير، ونتلاقاو ان شاء الله باش نضيف الدقيق. بعد ما خلطت المقادير كامله، انا شنو غندير دابا؟ غادا نضيف الدقيق. دابا غنضيف الدقيق، غنضيف غير معلقه صافي. دابا غناخدو عندنا هاد ديال الكاب كيك، ديروا القياس اللي غادي يقدنا. اما غديريه في شي بوش جوج طابلو تكبي، اما غديري معلقه. ندير واحد الورقه صافي، كنديرو هذيك القياس اللي عندنا. صافي غنقطع هذا بالمقص. صافي وغنبدا ونبدا نكب. دائما ما تعمريش. مرة ثاني. هنا بعد ما كملتو خرجوا لي تقريبا 13 وحده. شنو غدير؟ غندير بالنسبه للزين ممكن تخليهم غير هكا، اولا ممكن تاخدي مثلا شويه اللوز ايفيلي ديريه من الفوق بحال هكا. مثلا غندير نص باللوز ونص بالبيبي شوكولا. بحال هكا، ونص غندير فوق منهم حبيبه الشوكولا بالنسبه للوليدات اللي تيبغوا الشكلاط. صافي. بعد ما كملت شنو غندير؟ غندخلهم الفران ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل ديالهم النهائي. هذا هو
الشكل ديالهم بعد ما تنخرجوهم من الفران كيجيو بحال هكا، كيجيو محمرين، كيجيو غزالين. لا بالنسبه لهادو اللي باللوز ايفيلي ولا هادو اللي بالبيبي شوكولا. ممكن تدهنيهم بالكونفيتور ديال المشماش ولا ممكن تخليهم غير هكا، كيبقى لك انت اختي الاختيار. هذا هو الشكل ديالو بعد ما خرجناه من الفران. دهنته بشويه كونفيتير وتنقدموا على هذا الشكل. الا بغيتي اختي ممكن ديري حتى بالكاكاو، ما ديريش هذا الكيك في الابيض، وانت كيبقى لك اختي الاختيار. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبه لليوم. نتمنى من الله ينال اعجابكم هذا الفيديو، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم الى فيديو لاحق ان شاء الله.